بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم، وهذه الحلقة الجديدة من سلسلة إسلام فور بيجنرز أو الإسلام للمبتدئين. كما تعلمون، نحن في هذه السلسلة نحاول أن نشرح الحقائق الإسلامية بصورة سلسة، بصورة يسيرة. لا نحاول الدخول في هذا المعترك المذهبي وهذا الجدال الفلسفي الذي لن يستفيد المشاهد منه شيئا. كما أننا أيضا لا نحاول استخدام ألفاظ صعبة يعثر على المشاهد فهمها، يعني نحاول دوما البحث عن الألفاظ اليسيرة التي يعرفها الناطقون باللغة العربية بصورة لا تشق عليهم ولا ترهق أذهانهم. النهاردة عايزين نتكلم، قلنا في الحلقة اللي فاتت إن ربنا سبحانه وتعالى إذا قلنا إن الله موجود وخلاص توصلنا إلى قناعة وأقمنا الأدلة على وجود الإله، وذكرنا قبل ذلك قلنا مثلا من هذه الأدلة الكثيرة النظام الضبط الكوني وما شابه ذلك، وهناك أيضا أدلة كثيرة على وجود الله، يعني كثيرة جدا، لكن أذكر منها وأقول قبل أن أدخل في قضية الوحدانية. نقول مثلا العالم الذي أمامنا الآن هو عالم موجود بلا شك. هذا الوجود الذي أمامنا الآن إما أن يكون وجود هذا العالم بسبب موجد آخر، وإما أن يكون وجود هذا العالم بدون سبب. إذا قلنا وجود العالم بدون سبب أو بدون صانع فهذا أمر لا يتقبله العقل، لأن العقل لا يتقبل حدوث شيء بدون فاعل. كذلك العدم والوجود طرفان، فإذا ترجح جانب الوجود على جانب العدم لابد من سبب، لابد من مرجح يرجح ويبرز هذا الشيء إلى أو يضعه في جانب الوجود بدلا ما كان في جانب العدم. إذا قلنا إن هناك مرجح للأشياء حتى توجد، وهو ما نعبر عنه بالصانع أو بالفاعل أو بالسبب أو سمه كما شئت، هذا المرجح أو هذا الفاعل أو هذا الصانع أو هذا السبب إما أن يكون وجوده متوقفا على سبب آخر أو على صانع آخر أو على مرجح آخر، وبهذه الحالة سندخل فيما يسمى عند علماء المنطق والفلسفة والكلام بالتسلسل الذي لا نهاية له. يترتب على هذا التسلسل أن العالم لن يوجد أصلا، وإما أن يكون هناك موجد لهذا العالم، هذا الموجد أو هذا الصانع أو هذا العلة مثلا إن جاز التعبير لا يتوقف في وجوده على موجد آخر، بل وجوده من نفسه، وهذا هو الله سبحانه وتعالى. بعد أن بينا هذه القضية وبرهناها في الحلقة الأولى، نتكلم في بقية الحلقات عن النبوات وعن تفاصيل النبوة وعن المعجزة وعن صفات الأنبياء، ثم رجعنا إلى صفات الله سبحانه وتعالى وقلنا سنتناول الدليل على صفة الوحدانية. الآن يردني سؤال يقول خلاص سلمنا أن هناك إله للكون ونعلم أن هذا الإله موجود وهو موجد وكذا وكذا، طب لماذا لا يكون هذا الإله متعددا؟ لماذا لا يكون للكون آلهة عدة؟ لماذا لا يوجد للكون عدد من الآلهة؟ هذا السؤال نجيب عليه بهذا الدليل، نقول فرضية وجود عدة آلهة للكون ينتج عنها فرضية أخرى اسمها إمكان الاختلاف. بمعنى أننا إذا قلنا إن لهذا الكون عددا من الآلهة، هذه الآلهة لكل إله منها إرادة حرة. هذه الإرادة الحرة ينتج عنها، إذا كانت إرادة الإله حرة، فربما هذه الإرادة الحرة مع إرادة الإله الآخر الحرة مع إرادة الإله الثالث الحرة ينتج عنها تعارض في الإرادات. إذا تعارضت إرادات هذه الآلهة، أي إرادة من إراداتهم ستنفذ؟ لا شك أنها إرادة الأقوى. إذا كانت إرادة الأقوى هي التي ستنفذ، إذن إرادة الآخرين أو الآخرين هي إرادات زائفة، وهم في الحقيقة ليسوا آلهة، لأنهم لم يتسموا بالقدرة على تنفيذ مرادهم وليست لهم الإرادة الحرة. ولا يمكن أن يكون صانع الكون أو واهب الإرادة للبشر محجما في إرادته ومحجما في قدرته. إذا نستطيع أن نقول إن مجرد فكرة وجود أكثر من إله
ينتج عنها فكرة إمكان، يعني possibility، إمكانية تعارض إرادات الآلهة. إمكانية تعارض إرادات الآلهة ينفذ عنها إما أن يكون أو ينتج عنها إما أن تنفذ إرادة أو مشيئة إله واحد فهذا هو القوي، وإما ألا تنفذ إراداتهم جميعا فينتج عن ذلك أن الكون لن يوجد أصلا، لكن الكون موجود والكون متناغم، فهذا يدل على أن الإرادة التي تسير هذا الكون هي إرادة واحدة حرة لا سيطرة عليها ولا شريك لها في إيجاد هذا الكون. فينتج من هذه الفكرة أن الله سبحانه وتعالى موجود وحده. حينما يتحدث المسلمون عن الوحدانية فإنهم يتحدثون عن الوحدانية في ذات الله، وكذلك يتحدثون عن الوحدانية في صفات الله، ويتحدثون عن الوحدانية في أفعال الله. ماذا تعني هذه العبارات؟ الوحدانية في ذات الله أنه ليس هناك إله آخر لهذا الكون، هذه مفهومة. والله سبحانه وتعالى يقول: لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا، يعني لو كان فيهما آلهة غير الله لفسدتا، يعني لو فرضنا أن هناك أي إله في هذا الكون لفسد هذا الكون، فليس هناك آلهة إلا الله سبحانه وتعالى. هكذا يقول القرآن. هذا معنى وحدانية الذات. وحدانية الصفات بمعنى أن الله سبحانه وتعالى ليس عنده صفتين من نوع واحد، مثلا ليس عنده قدرتين أو إرادتين، هي صفة واحدة، لأن الصفة الواحدة إما أنه يحصل بها المراد إذا لا حاجة لصفة أخرى، وإما أن هذه الصفة الواحدة عاجزة عن القيام بما تتعلق أو بما يتعلق بها، إذن هذه الصفة غير كاملة، ويستحيل أن يتصف الكامل بشيء ناقص، إذن يستحيل أن يتصف الإله بقدرتين أو بإرادتين أو بسمعين أو ببصرين أو بحياتين أو ما شابه ذلك. كذلك وحدانية الصفات تعني أنه لا يوجد مخلوق آخر يتصف بصفة كصفة الله سبحانه وتعالى. ونحن قلنا في البداية وفي الحلقة الماضية الله سبحانه وتعالى إذا قرأنا إن الله رؤوف، وإذا وجدنا إنسان نقول هذا الإنسان رؤوف. الرأفة التي عند الله مغايرة تماما للرأفة التي عند المخلوقين. هذه باب وهذا باب، هما مختلفان تماما، لا يمكن أن يقاس الخالق على المخلوق ولا يمكن أن يقاس المخلوق على الخالق. الوحدانية في الأفعال معناها أنه لا يوجد أحد في الكون يفعل فعل الله سبحانه وتعالى، فالله عز وجل هو خالق كل شيء في الكون. قال الله تعالى: وكان الله على كل شيء مقتدرا. وقال الله تعالى: والله خلقكم وما تعملون. هذا ما نعنيه بصفة الوحدانية لله سبحانه وتعالى. قلنا الوحدانية في الذات، الوحدانية في الصفات، الوحدانية في الأفعال. إذن الإسلام حينما تقرأ في قول الله عز وجل: قل هو الله أحد في سورة الإخلاص، وحينما تقرأ الله لا إله إلا هو الحي القيوم، تجد أن الإسلام يقدم لك فكرا عن الذات الإلهية. هذا الفكر لا يرفضه العقل. الإسلام لم يأتي ليقول لك إن هناك عددا من الآلهة حول الكون. الإسلام لم يأتي لك ليقول إن إله الكون مثلا هو خالق ومخلوق معا. الإسلام لم يأتي لك ليقول إن هناك بشرا أو إن هناك مخلوقات لديها نفس الصفات الأزلية القوية الفعالة التي لدى الإله. الإسلام نفى كل ذلك، فأتاك بصورة عن الإله يقول لك كل ما خطر ببالك من الأوصاف البشرية فالإله سبحانه وتعالى مغير لها ولا يتصف بها. على المسلم أن يدرك هذه الحقيقة وأن يفهمها وأن يعيها جيدا حتى لا يصل إلى حتى لا تتسرب إليه الأفكار الوثنية التي تقوم على تعدد الآلهة والتي تقوم على اعتقاد آلهة عظيمة وآلهة صغيرة. في الإسلام لا نعرف إلا إلها واحدا، وكل ما سوى هذا الإله مخلوق، بمعنى أن الأنبياء مخلوقون، عيسى مخلوق، المسيح عليه السلام، محمد صلى الله عليه وآله وسلم مخلوق، نبينا عليه الصلاة والسلام، آدم أبو البشر مخلوق، حواء مخلوقة. كل ما سوى الله عز وجل في الإسلام فهو مخلوق، ولا يتسم بالصانعية ولا بالخالقية أبدا بأي حال من الأحوال. هذه الحقيقة إذا أدركها واستوعبها المسلم أو الإنسان فإنه حين ينظر في الأديان التي حوله فيرى أديانا تقدس مخلوقات يبتعد عنها،
يرى أديانا تقدم عدة آلهة أو عدة صانعين للكون يبتعد عنها. المسلم كما قلت لكم لا يعرف إلا صانعا واحدا، لا يعرف إلا إلها واحدا، لا يعرف إلا خالقا واحدا، هو الله سبحانه وتعالى. هذا ما أردت أن أنبه حضراتكم عليه، ونلتقي في حلقات قادمة إن شاء الله.